السلام عليكم، عسلامة، أهلا وسهلا بك. في الفيديو هذا باش نقدم لك centre d'affaires partner، أول vidéo de formation بعد ما خديت ال décision تاعك pour devenir partner Club Shop Rewards. Donc باش ناخذ لمحة أولية على ال centre d'affaires، باش نحاول نقدم لك مختلف الأدوات ومختلف les outils المتواجدين والمتوفرين عندك اللي باش يخليوك تجاري l'entreprise نتاعك facilement وتنجم تراقبها في كل لحظة وفي أي مكان تحب عليه. ال centre d'affaires partenaire يتكون من مجموعة من les outils وكذلك مجموعة من les rapports ومجموعة من les guides de formation وكذلك من tableau d'affichage و tableau d'annonces ومن plusieurs liens utiles اللي باش يخليوك facilement معناها كيما قلت لك تجاري l'entreprise نتاعك. قبل كل شيء مش ناخذ اللمحة على ال barre الفوقاني. Bon، قبل ما نحكوا فكرة على ال barre الفوقاني، لهنا فما في ال bande هذه الزرقاء فما شو اسمه معناها مستطيل في ال bande هذه يقول لك: vous avez une question، besoin d'aide، contactez votre entraîneur ou partenaire. معناها انا اذا مش نستحق l'entraîneur نتاعي، مانيش باش نقعد نلوج على l'entraîneur نتاعي شكون في الفترة هذيك. Donc il suffit باش نكليك على l'icône هذيا، donc automatiquement باش يعطيني ال coordonnées نتاع l'entraîneur d'équipe، وانا l'entraîneur d'équipe هي مدام ثلاثي. كيما تشوف يعطيك ال pays، يعطيك l'adresse email، Skype و numéro téléphonique. Donc facilement تنجم تتحصل على les entraîneurs نتاعك وتعرف على شكون l'entraîneur نتاعك بالضبط. نعرف l'entraîneur هو عنصر ديما متبدل حسب ال revenu وحسب ال plan de يعني rémunération، حسب كل شخص كيفاش خدمته. معناها ال parrain هو حاجة fixe، لكن l'entraîneur هي حاجة يعني هو شخص يتبدل chaque fois. يعني يجب الانسان يكون عنده deux trois entraîneurs يعني في شهر واحد. Donc هذا كيما قلت لك dépend بال les plans نتاعك. به، في ال barre هذه مش نلقاو HT Rewards، c'est-à-dire هوني مش نلقاو كل ما يخص ال centre commercial. يعني كيما شفنا وقت احنا affilié، معناها مش نلقى وين موجودين les commerçants en ligne، les commerçants en ligne وغيره، ال manuel، ال rapport، ال GPS، ال webinaire، ال publicité coopérative، personnel et HQ communication. باش نبداو بال manuel. وقت نكليكيو على ال manuel، bon هنا الانسان je préfère كونك باش تدخل normalement تعمل يعني تحل page اخرى باش ما تخسرش ال page principale نتاع ال centre d'affaires نتاعك. Donc لهنا باش تلقى 10 catégories. مش اول حاجة ال guide de formation. ال guide de formation كيما سبق وحكينا، قلنا ال partenaire عنده guide de formation. ال guide de formation هذايا مش يعطيك étape par étape كيفاش توصل facilement تنجح ال projet نتاعك. Donc كانك appliquيت ال contenu نتاع ال formation هذه وكنت مواظب على القراءة نتاعها، مش نقراها مرة وبعد كده نحطوها على جنب ونشوفوا معناها نعملوا افكار. لا، الانسان يقرا ال guide de formation نتاعو وباهي انسان يطور حاجة موجودة في ال centre d'affaires، معناها في ال guide de formation. معناها ما نخدموش عكس الشيء المطلوب منا، نحاولوا ديما نلتزموا بالحاجات اللي موجودة في ال guide de formation، خاطر monsieur Richard Burke هو اللي حط ال concept هذا، هو اللي à jour قاعد يخدم عليها، عنده الافكار نتاعو ويعطيك يعني بال expérience كيفاش يوصل ينجح ال projet. Donc انت لهنا ماكش مطالب باش تجرب برشا حاجات يمكن تنجح فيهم يمكن لا. Donc direct امشي l'objectif نتاعك، direct اقرا ال guide de formation نتاعك، automatiquement باش توصل تحقق l'objectif. Donc لهنا اول حاجة تبدا بها بعد ما نفهم ال centre d'affaires، on va commencer par démarrer. Donc leçon 1، on va démarrer ال formation تاعنا par leçon 1، ثم باش نتعداو leçon 2، leçon 3، leçon 4. C'est pour le moment en tant que GPS basique. في ال quatre grades هذوما نجم تبدا تحط ال base نتاع ال réseau نتاعك. بعد وقت نمشيو لل changement، يعني وقت نوليو coach ونوليو نمشيو لل GPS pro، وقتها باش نكملوا نحلوا les autres leçons اللي هما des leçons مهمين واهم من les leçons اللي قبلهم. Donc هذا باش يخليوك facilement تجيري l'entreprise نتاعك. هذايا donc كما قلت لك خاص ب les partenaires. بالنسبة لل marketing، لهنا باش تلقى ال formation اللي خاصة ب les commerçants والجمعيات، وهنا formation خاصة بال marketing des commerçants en ligne. Donc وقت تجي تحب تلوج على معلومة خاصة ب les commerçants، قبل ما تكونتاكتي l'entraîneur وقبل ما تكونتاكتي ال parrain تاعك، من المستحسن puisque انت partenaire، donc لازمك تكون انت actif اكثر. مش كل حاجة نحاولوا ناخذوها من حاضره، donc نحاولوا نقراو، خاطر كي نقراو فما برشا حاجات باش نتعلموا. Donc ننصحك وقت تحب question على commerçant، على مهارة هذه، donc ننصحك باش تبدا تقرا leçon de marketing local. Donc déjà كي تكليك على ال marketing local لهنا، يعني à votre gauche باش تلقى ال formation نتاع يعني ال groupe d'affinité، الجمعية وال commerçants و les différents outils معناها موجودين، وكيفاش تعمل revenu وغيره. Donc كل شيء bien noté. و déjà المعلومات اللي انا نقدمهم لك في ال conférence ولا في ال Skype ولا في ال groupe ولا حاجه، donc هذاكم الكل déjà ناخذ فيهم المصدر نتاعي وهذا. Donc انت زاد لازمك تاخذ المصدر، خاطر باش تكون équipe، وتعرف مع الانسان كي يمشي يجيري équipe لازم يكون متمكن. واذا انت عندك معلومات سطحية واخو من عند شخص من غير ما تقرا، donc هذا c'est pas bien. Donc المستحسن ديما الشخص يحاول يقرا ال guide de formation تاعو، d'accord؟ به، بعد لهنا achat، remise et avantages. Donc لهنا les liens هذوما يعطيوك des liens accès direct، مثلا centre commercial Club Shop Reward، centre d'affaires، annuaire Club Shop Reward، annuaire Club Shop Reward Google Maps، habillement et cadeaux Club Shop. Donc هذوما des liens. ساعات الانسان يقول لك اعطيني الجمعية اللي قاعدة DHS تعاون فيها، donc تنجم تمشي direct تاخذ ال lien نتاعها. Donc ريت كل شيء noté في ال centre d'affaires. Donc اي question peut-être باش تسال وراك ديما باش تلقى ال réponse نتاعو في ال centre d'affaires. Donc ال manuel هو كيما نقولوا احنا ال guide، معناها ال manuel كيما الانسان ياخذ machine باش ياخذ ال guide نتاعها. اي حاجة في الدنيا اللي باش تاخذها électronique باش تلقى ال guide نتاعها. Donc déjà DHS عندك ال guide نتاعها، donc كلشي باش تلقى في ال guide هذا. Troisièmement، plan marketing. هنا avantage de référencement، معناها انت تقول لي انا ك partenaire شنو l'avantage نتاعك نجيب membre؟ هذا question مش تسالو انت. Donc ال réponse نتاعي اللي انا باش نقولها لك déjà موجودة هون. Donc انت كي تشوف avantage كي نجيب انا membre، شنو l'avantage نتاعي؟ Déjà تلقى une explication. كيف كيف avantage de référencement d'un commerçant، شنو انا ربحي كي نجيب commerçant؟ L'avantage، ال réponse نتاعك تلقاها هوني aussi. Avantage groupe d'affinité، partenaire، affilié، et cetera. Donc ici كلشي موجود. نجيو les plans de compensation. او عندك les plans de compensation de différentes catégories d'inscription، soit partenaire، soit affilié، soit groupe d'affinité، soit commerçant، soit membre. Donc tous les يعني les plans de compensation موجودين عندك. Cinquièmement، système du partenaire GPS. الانسان يقول لك انا عندي pack GPS عامل عليه investissement، شنو les avantages نتاعها؟ مثلا هنا يقول لك aperçu، يعطيك لمحه على ال GPS الكل. Sélectionnez votre méthode pour payer votre abonnement. Modifiez votre type d'abonnement. الانسان يحب يبدل من ال base لل pro، يحب يبدل من ال pro لل premier، من ال premier لل premier plus، et cetera. Générateur de bannière، هذا اللي عنده site ولا يحب يحط، عنده صاحبه عنده مثلا site نتاع annonces وغيره، تنجم تستعمل هذوما les bannières اللي يعني il suffit باش تهز الكود هذايا HTML وتنسيريه في ال site نتاعك. وقت الشخص يكليك عليه، automatiquement l'inscription باش تجيب اسمك انت. هاكا déjà ريت لهنا فما l'identifiant نتاعي. تو كي تدخل ال centre d'affaires نتاعك تلقى l'identifiant نتاعك انت. Donc انت كي تحط هذه bannière، كيما يدخل site تلقى مليان ب les affiches publicité، donc انت كي تحط هذايا، وقت شخص يكليكي لهنا، automatiquement باش يجي ال formulaire نتاعك. Donc هذه façon pour obtenir des nouveaux membres، d'accord؟ هاكم les différentes bannières à utiliser. ثم جي ال publicité coopérative. ال publicité coopérative هذا publicité تعتمد الشركة اللي تعمل فيها des ventes نتاع des partenaires، ventes نتاع des affiliés، ventes نتاع des membres، باللغات اللي تحب عليهم الكل. Donc chaque fois وين فما هكا كيما نقولوا offre من ال société، donc déjà باش نلقاوها affichée في ال centre d'affaires نتاعنا. ثم عندنا ال création. Donc شفنا هنا معناها ال publicité coopérative هذه يجمو يحلوها كان ال basique وال premier plus، ال générateur de bannières، ال pro premier plus، او يعطيك شكون اللي يجمو يستنفعوا بها. به لهنا création d'une page internet، marketing personnel، hébergement. نعرفوا احنا كل شخص عامل inscription في ال GPS pro عنده ال possibilité باش يعمل page personnelle تكون hébergée على حساب الشركه وتدخل مليح في ال moteur de recherche. يعني يسالوك quelques questions، تجاوب عليهم وتولي كيما نقولوا وقت يجي membre جديد تعطيه ال page هذيك، ياخذ déjà لمحه عليك انت، وهذه حاجه مهمه وحاجه professionnelle فيها les coordonnées نتاعك. Donc حاجه page مزيانه، donc تنجم تعاونك برشا. Donc وقت تولي في ال GPS pro، بعد ما تولي coach ان شاء الله، اول ما تعمل تبدا تخدم ال page personnelle نتاعك، وتستحق اي حاجه bien sûr contacter الشخص اللي هو يعتبر ال parrain ou l'entraîneur، quel que soit انا كاني انا l'entraîneur نتاعك والا l'entraîneur اللي هو déjà كما قلت لك موجود في الكادر اللي موجود في ال bande الزرقاء الفوق في ال centre d'affaires نتاعنا. Rapport d'activité باش نحكيو عليه، dossier de suivi باش نحكيو عليه، générateur liste. هذه générateur liste معناها وقت تبدا في ال GPS pro يعني pro ولا pro plus ولا premier et cetera، donc يخليك تخرج les coordonnées نتاع les membres في ال réseau اللي تحب عليه ب les critères اللي تحب عليه. Donc هذه تحب l'explication وحدها ال page هذه باش نجمو نفهموها، mais هذه outil معناها puissant برشا، تخليك facilement تحصل على liste نتاع les contacts، les numéros téléphoniques، من غير ما تتعب برشا وقت. يعني suffit باش تحط quelques critères وتعمل ال demande نتاعك، 2 3 minutes تلقى ال rapport نتاعك حاضر، وتلقى تنجم وقت تستعمل على ال mailing وتعمل envoi en masse وغيره. ثم عندنا l'auto-mailer. L'auto-mailer هذا خاص ب les premiers، معناها ال société تنجم معناها تبدا في ال inscription في ال premier ولا في ال premier plus، تنجم تعطي des emails و DHS تبعثهم ل les membres نتاعك الكل. مثلا عندك 1000 ولا 2000، كل تبعث لهم. Salle de réunion كيف كيف، كي تبدا في ال pro في ال premier عندك الحق في ال salle GoToWebinar تهز 1000 شخص. معناها ال société تعطيك l'accès وقت تحب تعمل planification، تعطيك ال planification، انت تعطيها les dates تحب عليهم وهي تنظم لك امورك. به ستة، ال guide d'entreprise في ال compte club. لهنا ال guide d'entreprise مثلا كل خاص من ب les revenus، كيفاش نتحصلوا عليهم، شنو هما les méthodes. Donc برشا حاجات الانسان يقول معناها كيفاش وشنو هما الطرق ولا شنو هما les règlements وغيره، donc كل شيء noté هوني، donc الانسان لازم يقرا مليح. Aussi عندنا ال relevé، مثلا هنا les cartes Club Shop Rewards. مثلا انا مش نعمل activation تاع كارت ولا مش نعمل carte activation nouveau membre ولا transfert نتاع les cartes. Donc اي حاجه تخص ب les cartes والعمليات اللي باش نقوموا بهم باستعمال الكارت باش نلقاهم في ال six guide d'entreprise. Commission كيف كيف، fonction، soit fonction de membre ولا باش نعمل modification، نحب نفسخ membre ولا نحب membre نكون affilié رجعوا membre، معناها membre. Donc هذوما الكل des outils موجودين عندك في ال manuel. L'abonnement GPS، déclaration légale، واحد يقول لك اعطيني déclaration légale نتاع ال société، donc déjà عندك l'accès ليها. Déclaration de la mission، donc كيف كيف عندك l'accès. عندك les présentations تاع DHS ب les différentes langues. ساعات الانسان يستحق يجي، تنجم تعطيه fichier soit version flash ولا version PDF، كل اللغات اللي موجودين. Aussi عندنا ال rapport de gestion de vente، les achats، les ventes تاع les cartes et cetera، donc تلقى rapport كامل. Système de communication، les différents emails اللي طلعت من ال société اللي قاعده تبعثهم، donc تنجم تاخذ منهم des copies وتستعملهم انت. مثلا عندك ال termes de contrat، termes de contrat pour devenir partenaire. انسان يقول لك انا خويا عندي contrat ولا اي، عندنا نظام شي في ال société. Donc باش تبدا امورك واضحه، انت même قبل ما تعمل ال validation pour devenir partenaire عندك ال termes de contrat هذا. Mais ديما الانسان يحاول يقرا هذا، خاطر كي يقرا ال termes de contrat يولي يعرف ما شنو حقوقه وشنو واجباته، شنو لازم يعمل، شنو ما لازموش يعمل، d'accord. Donc هذا الكل موجود في ال termes de contrat، donc لازمك تقراها مليح. Les outils كيف كيف، donc les outils هذوما موجودين تنجم تستعملهم، يعاونوك برشا في الخدمه وفي ال développement تاع ال réseau تاعك. مثلا في ال politique، ال politique نتاع DHS هذايا حاجة النظام الداخلي للشركه، كيما تشوف يعني page فيها plusieurs rubriques، donc هذا لازمك تقراها attentivement، خاطر ال DHS راهي société معناها قانونية و société عندها مصداقية وما تلعبش بال معناها ما تحبش des partenaires اللي هما ناس غير مسؤوله. donc الانسان لازم يلتزم بالنظام نتاع الشركة وما يحاولش يعمل اخطاء اللي تخليه يخسر l'abonnement نتاعو. donc لهنا من المستحسن كونك تقرا ال politique نتاع DHS باش تكون ملم بجميع المعلومات، وهكايا même حتى في ال formation l'équipe اللي انت باش تكونها تكون متمكن. وكي تقراه راه فما برشا حاجات peut-être انت ماكش فاهمهم تو راك باش تزيد تفهمها. معناها صحيح تقول لي انا باش نرجع étudiant، باش نرجع نقرا، ما يسالش تقرا، خاطر الشيء هذا اللي مش تقراه والشيء هذا اللي مش تطبقه باش يجيب لك برشا فلوس، je vous assure ان شاء الله، خاطر عندي l'expérience ونعرف اش قاعد نعمل ونعرف اش قاعد نقول لك. راه très important، على قد ما تقرا على قد ما ال concept دي تتمكن منها، وعلى قد ما تتمكن من ال concept على قد ما تزيد تحبها، وعلى قد ما تزيد تحبها على قد ما تزيد تخدم وتعطي rendement، وعلى قد ما تعطي rendement على قد ما هي تعطيك فلوس. donc مش الفلوس هذه مش تجيب مرآة عكس الشيء اللي انت مش تقدمه. فما فرق بين واحد ملم بكل شيء، بارك الله عليه، يجاوب على les questions الكل، اي شخص يسالو question يجاوبه، وبين شخص شادد في شعره. donc ماهوش كيف كيف، واحد اقل ريحه طيره من ال concept والاخر يقعد ديما solide، مع انسان لاباس عليه يمشي، معناها كيما نقولوا احنا وين ما الدور يدور، معناها لاباس عليه يخدم يعرف يتصرف في les moments الكل. به لهنا candidature et formulaire، لهنا اي formulaire تحب عليه في ال DHS قبل ما تطلبوا من عند ال parrain، قبل ما تطلبوا من عند l'entraîneur، راهو موجود déjà عندك في ال candidature les formulaires، tous les formulaires. مثلا changement من membre affilié، اهو ال lien، اهم tous les liens: inscrire des commerçants، candidature affiliateur en ligne، candidature commerçant avec des remises directes gratuits، candidature des commerçants en ligne، candidature de membres، tous les liens اللي تحب عليهم de demande بتاع فلوس، formulaire de commission، اي demande تحب عليه راهو موجود هون. هذه bibliothèque نتاع les liens. donc toujours نحبوك كانسان actif تمشي تاخذ lien وحدك، وقت ما تلقاش vas-y تكلم ال parrain تاعك، تكلم ولا l'entraîneur par email في ال groupe، نحب ال lien الفلاني، مش تلقى ال lien هذا. d'accord. في ال neuf assistance technique، donc كيف كيف هنا tous les outils نتاع ال Internet Explorer، يعني هذوما حاجات complémentaires تنجم تشوفهم. هنا soumettre un témoignage ولا calendrier ولا index de conférences، donc هذوما كل خاص ب les conférences تاع ال DHS. donc هذا بالنسبة لل outil manuel. بالنسبة لل rapport، ال rapport هذا ايش فيه؟ ال rapport bon باش نحاول نرجع ونحل كيما قلت لك page اخرى على rapport. ال rapport هذايا اسمع على مسمى، مش يجيب لنا tous les rapports اللي موجودين في الشركه، الحاجات اي rapport اللي انا ناخذ فيه حاجتي بيه باش نلقى. مثلا les rapports de revenus actuels تاع الشهر هذا، واذا انا revenu عندي نخدم قبل جانفي 2012 باش نلقى les revenus archivés و earning statement. مش تلقى هذا يا سيدي، تلقاه هوني يصب لك tout، يعني قداش صب لك revenu، قداش خذا لك cotisation، قداش خذا لك frais de coaching، ويعطيك ال reste. معناها كيما نقولوا احنا ال fiche de paie، عندك كذا، عندك charges كذا، ال reste كذا، مش يتصب في ال Club Account نتاعك. donc اي حاجة مش تلقاها في ال earning statement. لهنا مش نلقاو ال rapport d'équipe. ال rapport d'équipe هذايا يمشي يعطيك ال rapport نتاع l'équipe نتاعك sous forme ligne verticale، من اقدم واحد دخل لل société لاجدد واحد، الكل منظمين واحد تحت واحد، كل واحد وال grade نتاعو. donc لهنا ما نجمش نعمل affichage نتاع l'arbre، خاطر هذايا vidéo sera publiée، والفيديو هذايا فيه des membres اللي عندهم des grades وال grade نتاعهم اللي هي تتبدل. donc peut-être انا ن afficher لك تشوف partenaire في grade معين، لكن هو ال grade نتاعو اعلى من هذاك. donc مش يقول لك معناها يعني الشخص هذاك يقول لك، تقول له هو يقول لك مثلا انا ريبي directeur، انت تقول له لا انا ريتك gold manager، هو تلقاها avancé، خاطر الفيديو هذايا مش باش نستعملو اليوم وكا، donc باش. Donc هذاك علاش مانيش باش نعمل l'affichage نتاع l'arbre. من وقت تدخل انت les rapports d'équipe نتاعك، كي تشوف مش تو تشوف les partenaires جدد الكل، يعني تشوف اسمك الفوق واي partenaire جديد دخل مش تلقاه معناها اخر واحد موجود، مش تولي تلقى تشوف l'arbre وقداش les points وقداش كل شيء. ال rapport de groupe هذايا مش يجيب لك juste l'équipe اللي انت كونتها انت و les partenaires اللي جبتهم انت كون، مش تلقاها arbre تمشي بال vertical وال horizontal. L'arbre، ال rapport d'équipe يجيب لك rapport نتاع ال réseau كامل، التونسي، المغربي، الفرنسي، quel que soit انت جبتهم ولا ماكش انت. وال rapport de groupe يجيب لك ال rapport juste ال petite équipe اللي كونتها انت. C'est clair؟ هذا ال différence بيناتهم. في ال liste membership تلقى les membres اللي عاملين معاك inscription الكل، soit membre، soit affilié، soit commerçant، soit groupe d'affinité، soit partenaire. Donc toutes les catégories نتاع les membres باش تلقاهم classés sous forme un tableau. Donc هذايا انا مش نستحقوهم برشا هذوما، surtout في l'envoi mailing، soit surtout في المتابعه. باش يكون عندنا vidéo spéciale ليهم هما باش نشوفوا يعني كيفاش نستغلوا les rapports هذوما. انا juste نحكيو يعني نشوفوا في لمحه على ال centre d'affaires. ال rapport d'activité، rapport d'activité هذايا باش يجيب لك toutes les activités، اسم على مسمى، les activités اللي صارت في الخدمه نتاعك كل نهار. Donc هنا فما تابلو باش نشوفوه بعد. هذا زاد فما فيديو باش يكون spécial نشوفوا كيفاش نستعملوا rapport d'activité باش نراقبوا خدمتنا à tout moment. عندنا des dates، عندنا des يعني les liens اللي انا حاجتي بيهم ولا les tâches اللي انا حاجتي بيهم، تو نخرجوا les rapports الكل، معناها facilement نجيريو l'entreprise نتاعنا. تو نشوف فما vidéo spéciale باش يكون على ال rapport d'activité. به، ثم لهنا مش تلقى suivi partenaire مثلا ولا suivi affilié. مثلا انت عندك شخص عمل معك inscription ونسى l'identifiant نتاعو، تنجم تقول له اعطيني الايميل نتاعو، تحط الايميل نتاعو هنا، تعمل report يعطيك les coordonnées نتاعو الكل، الاسم واللقب والايميل وقتاش عمل inscription، تلقى dossier de suivi كامل وشنو suivi اللي خدمته انت قبل كل شيء. مثلا membre يقول لك انا عامل inscription معك، تقول له اعطيني l'identifiant، ولا عامل inscription مع شخص موجود معك، ديما تاخذ l'identifiant تاع الشخص تحطه في ال case هذه هكا، تقول لك identifiant ولا ايميل، تعمل report يخرج لك report نتاعو. C'est clair؟ باهي، هذه سهله الحكايه حد الان. باهي، لهنا ال rapport de vente client، rapport de transaction، les rapports de transaction اللي عملتهم انت تلقاه، و les cartes Club Shop Reward assignées، مثلا les cartes اللي انت تكمونديتهم، شنو ال carte activée، شنو ال carte مش activée. D'accord؟ هذا ال rapport ريت لنا كل اللي شفناهم كل les rapports. Bon، ال GPS، ال GPS هذايا باش يعطيك les avantages du GPS، accès lien direct باش نشوفوا les GPS، شنو l'avantage du GPS basique، شنو ال basique plus، وانت ماشي. D'accord؟ هاكا كل pays وشنو. مثلا يقول لي يجيك شخص يقول لك اعطيني ال frais نتاع Maroc par exemple ولا Algérie. Donc c'est برشا، هوني تجي تختار autrement، تعمل هنا تكليكي autre، تكليكي autre يعطيك تابلو. مثلا احنا هنا يعطينا l'affichage نتاع ال pays Tunisie، تكليك على pays يعطيك التابلو نتاع العالم الكل، كل عالم تعرف كل واحد قداش l'inscription نتاعو حسب ال type de GPS. حوايج سهله، il suffit باش نتبعو مليح les outils الموجودين عندنا. D'accord؟ هذه حاجه. ثم les webinaires، les webinaires هنا تلقى les conférences planifiées بال direction de DHS. مثلا présentation لل concept، فما les dates affichées. مثلا عندك des membres يحكوا ب l'anglais، دخلهم لل conférence، اعطيني les liens نتاع الناس اللي تحضر تبريزونتي ب l'anglais. مثلا عندك des ناس تحكي بالفرنسي، اعطيهم les liens الناس ال conférence بالفرنسي. عندك الناس من ايطاليا، تعطيهم ال lien نتاع الناس اللي من ايطاليا. Langue arabe، présentation arabe، او تعطيهم ال lien تاع، يعني عندك ال date وشكون ال présentateur والشخص اللي يمشي يقدم ال concept هذيا وال langue اللي تحب عليه، تعطي ال lien. Donc suffit تكليك عليه تبعث له ال lien نتاعو. D'accord؟ هنا تلقى les هنا تلقى les conférences Clubhouse، معناها نتاع DHS، les conférences de formation كيف كيف، English، français، italien. هاكا تلقى les dates planifiées باش même انت تاخذ en considération les dates هذوما، خاطر les conférences هذوما، juste remarque هنا نحل parenthèse، راهو les conférences de présentation et surtout de formation à ne pas rater. راهو كي تضيع conférence de formation تضيع برشا حاجات. اول حاجه، ال conférence de formation هي source de motivation، هي بنك نتاع معلومات، هي يعني تحكي مع عباد اللي عندها expérience. يعني vraiment كي تركز في conférence وما تراتيش، تقعد toujours à jour. اي حاجه، اي modification، اي changement، اي amélioration، تقعد ديما الامور شددها، كما نقولوا شدد زمام الامور. كي ما تحضرش، مرة تحضر مرة تولي ما فماش stabilité. كي ما فماش stabilité يعني مش ياثر سلبا على الخدمة نتاعك. donc حاول ديما تعطي اهمية ل les dates نتاع les conférences de formation. وين موجودين les directions؟ نحكي juste au niveau direction، راهو planifié au niveau هنا، d'accord؟ باهي، توا ال publicité coopérative هذا حكينا عليها، قلنا نتبعوها. في ال personnel لهنا ال help ولا club à compte، البنك، اعتبارا ان ال compte بتاعك في ال DHS، هنا يصبوا لك فلوسك officiellement، وبعد انت تعمل demande باش تجبدهم في الكارت ولا في à travers bureau DHS Club Tunisie ولا à travers PayPal ولا AFP وغيره. لهنا mode de paiement de commission، هنا تعطيه بال choix شنو ال méthode اللي تحب تعمل بها réception. learning statement هذه قلت لك يعطيوك فيها كل fiche de paie. ال mise à jour des informations sur le paiement، مثلا mise à jour des profils، تحب تعمل changement des profils، تحب تبدل الايميل نتاعك، تحب تبدل ال mot de passe، donc لهنا تعمل mise à jour des profils. changement d'adhésion، لهنا تعمل changement اذا تحب تعمل annulation ولا حاجه، تعمل changement d'adhésion من هوني. mais faites attention، ما تكليكيش على ال lien كيما يجي. donc هذايا ال lien بحسابه، ال faute بحسابه. déconnexion، ساعات الانسان يمشي connecter من Publinet ولا يكونكتي من PC مش نتاعو. donc حاجة تعلمها كونه كي تجي تخرج اعمل déconnexion. كيما انسان يمشي يخدم في entreprise ولا بعد ما يخدم يحط l'entreprise نتاعو محلولة ويروح، donc انت ما تعملش الحكاية هذيك. كملت، PC مش نتاعك، اعمل déconnexion pour éviter tout risque، باش ما يجيش حد اخر يدخل ال centre d'affaires نتاعو. وهنا HQ communication، هنا مسيو ديكبورك partager معنا الافكار نتاعو و les mises à jour نتاعو. هاكا هنا ديما تعمل traduction بال langue تحب عليها. هذا يعني chaque fois، مثلا اخر هنا 4 سبتمبر مثلا، اخر اليوم، يعني voilà اليوم فما يعني في ال date اللي انا قاعد نسجل فيها فما mise à jour، voilà لهنا. donc chaque fois ما فيها باس نعمل طلع على فهم شي حاجة مع نبارتاجيها مع مسيو ريشارد، معناها CNV كي يبدا يعرف الشخص اللي يخدم معاه شنو الافكار نتاعو. يقعد en plus تقعد فاهم باش تفهم اللي بعدك، خاطر مش تكون انت responsable. ديما حط في بالك راك انت مش تكون responsable على des partenaires. est-ce que انت انسان vraiment قد المسؤولية ولا؟ هنا view from the top، لهنا تشوف كيف كيف مسيو ريشارد ساعات اول نهار في الشهر يعمل vue en haut، كما نقولوا يعطينا لمحه شنو تصوراته المستقبليه. bon، مش ديما يعملوا mise à jour، mais فرصة باش تشوف شنو ينتظر في المستقبل ان شاء الله. به، توا باش نجيو نشوفوا les rapports هذوما. les rapports هذوما هما des actions ولا des accès directs ولا des liens directs ل les liens اللي شفناهم هوني. rapport d'activité، rapport d'équipe شفناه ولا شفناه موجود في ال rapport. عاود كل مرة باش ندخل ال rapport، il suffit باش نكليك direct من l'icône هذه، c'est clair؟ group report موجود في ال rapport، عاود كل مرة ندخل ال rapport نكليك على l'icône هذه، accès direct. rapport d'activité موجود في ال rapport، عاود ندخل كيف كيف، accès direct. rapport de revenu كيف كيف، accès direct. training guide، ال guide de formation موجود في ال manuel، عاود كل مرة باش تمشي لل manuel نكليكي هون، نبدا ال formation نتاعك. ال page d'équipe هي les pages نتاع l'équipe نتاعنا، اللي هي ال page تو نتاع مدام ثوريا السيلي، اللي فيها تلقى les membres اللي عملوا grade جديده، les membres اللي عملوا revenu جديد، les partenaires جدد اللي دخلوا، تلقى مثلا des liens des enregistrements audiovisuels، تلقى des photos، تلقى برشا حاجات اللي هي معناها تنجم تعاونك وتنجم même تخليك معناها تفهم ايش قاعد يصير في l'équipe نتاعك. معناها حاجة باهيه انه هذه page كيما نقولوا نتاع l'équipe، d'accord؟ به، donc شفنا شنو موجود في ال centre d'affaires الفوق. تو باش نشوفوا شنو هذه promotion. لهنا les promotions هي الناس اللي عملت amélioration في ال grade، او كل شخص يطلع في ال grade وعمل grade جديدة لاول مرة يقيدوا له اسمه وشكون ال parrain نتاعو، ولا شكون ال coach نتاعو، ولا شكون ال directeur exécutif، et cetera، d'accord؟ donc لهنا فرصة باش تنجم تشوف شكون يطلع في les grades. باه، لهنا قريبا نكملوا. donc في وسط التابلو لهنا، كيما انسان يدخل في faculté ولا في école يلقى ديما في l'entrée فما tableau d'affichage، ولا في شركة ولا حاجة tableau d'affichage. ايش فيه tableau d'affichage؟ فيه الاعلام، فيه mise à jour، فيه annonce، فيه اي حاجه. هذا هنا هو هذا التابلو. كل مرة فما annonce وين فما modification جديده، amélioration، فما حاجه، فما اي حاجة مش تلقاها annoncée هوني. donc ديما وين ما فما حاجة نحاول نقرا ونحاول نمشي نفهم شنو l'amélioration اللي صارت، هكاك نقعد à jour. اذا نشوف حاجة وما نعطي حتى انتباه وما نحضرش conférence، en fin de compte ريت هنا قاعد المشروع يفلت من بين يديك. donc faites attention، حاول ديما تعمل نظره شنو موجود هوني، حاول surtout تفهم ال contenu، خاطرك انت partenaire، وكي نقولوا partenaire معناها c'est-à-dire انت عندك قيمة في l'entreprise نتاعنا، d'accord؟ ما تنجم تفرض في l'entreprise روحك في l'entreprise الا ما تكون انت vraiment انسان مؤهل quand même باش تحفظ. انت enfin مش تبدا من الدرجة الاولى، donc مش تحفظ. donc حاول، فما حاجات مش نعلموهم لعباد اخرين، كيما نعلم لك فيهم تو، ماذا بيك تعلمها من الناس الاخرين. bon، en bas de تاع ال centre d'affaires باش تلقى l'archive، les annonces هذوما اللي صاروا هنا، l'archive نتاعهم موجود هوني، و liens spéciaux كيما ال centre commercial، كيما l'habillement cadeau club shop، كيما DHS des enfants، déjà شفناها في ال manuel. et voilà، هذه هي ال centre d'affaires نتاعك. les rapports، chaque fois تو باش نقدموا في ال formation تاعنا، باش نقدموا في خدمتنا، باش نستعملوهم. donc chaque fois تو تفهم l'importance نتاع كل outil. اللي باش تبدا به هو تو كيما قلت لك باش تبدا ال guide de formation تاعك، et باش تبدا surtout بال cours de formation. ونعطيك juste نصيحة اخويه، راهو كل كلمة في ال centre d'affaires نتاعك قيمة بحسابها، معناها ما تقراش بعد كان نقول لك معناها باش تقرا ال guide de formation تاعك كانك تقرا في journal وتعدى، ولا كانك واحد يقرا حاجة فوق من قلبه. non، رد بالك، شوف، ما انت enfin ماكش ترضي فيا انا لهنا je suis votre coach ولا je suis votre encadreur وعندي l'expérience ونحب نعاونك. donc انت يعني حاول تكون اي حاجة انا نعطيها لك هذيك remarque، هذيك نحبك تنجح. donc نقول لك انا ركز في ال centre، حاول تركز، حاجة ما فهمتهاش انا je suis là، انا ولا ال coach نتاعك je suis là باش نعاونوك. اي point ما فهمتهاش اجا اعطينا، اعملها capture d'écran، سطرها، سجلها، اعملها publication في ال groupe بتاعنا، groupe partenaires، et cetera. المفيد ما تخلي حتى معلومة تتجاوزك وانت مش فاهمها، خاطر ساعات كلمة برك تحل لك افاقه كبيره، كلمة برك في ال centre تجيب لك فكرة اللي هي تجيب لك برشا فلوس. donc حاول تركز في كل كلمه، كل كلمة افهم شنو l'objectif نتاعها، وما تنساش que ماهوش l'objectif نتاعنا كان نقراو، l'objectif نتاعنا apprendre، لازمنا نثقفوا، لازمنا نشوفوا شنو المطلوب منا باش بعد كده نتعداو ل l'action. نقراو من غير اكسيون كان شي ما عملنا، اكسيون من غير ما نقراو كيف كيف شي ما عملنا. donc action، donc نقراو، on passe par action. وين فما نلقى حاجة كي حاجة ما مشاتش نرجع نقرا، تو نلقى فما انا نعمل في défaut نصلح، et cetera. هذم هما les partenaires اللي vraiment ينجحوا في ال DHS. ان شاء الله تكون انت parmi الناس اللي تنجح. l'investissement في حد ذاته هو اول point حطيتها انت في ال route vers la liberté financière، لكن باقي مازلنا في ال démarrage ومازال تستنى فينا برشا خدمه. وان شاء الله ربي يوفقك، وان شاء الله تكون parmi الناس اللي تنجح، وان شاء الله après quelques mois نقولوا لك félicitations pour devenir directeur exécutif. وقتها نتهناو عليك باش garantir le revenu minimum ما يقولش على 500 دولار. ان شاء الله ربي معك، ان شاء الله يكون ال centre d'affaires واضح، و bien sûr للحديث بقية ان شاء الله. à très bientôt.